اللي كنشوف دابا بعينيا، كاين شي حوايج كنشوفهم ورا الله يدير شي تاويل الخير. علاش؟ بنادم اصاحبي، شوف تبارك الله، الله سبحانه وتعالى نعم علينا بالثلوج وبالمطر وبالرزق. انتم كتشوفوا بعينيكم، الا مشيت للافران تبارك الله دقت هذاك الثلج كي داير حلو، ما ادق هذاك الماء تبارك الله. شو سبحان الله، الله نعم علينا بالرزق وبالحلال. باش كنقول هذا الشيء هذا اللي كنقولوا لخوتي الفلاحة وخوتي الكسابه، هذوك الفلاحة اللي كيبيعوا بطاطا بالتراب ديالها، علاش ما تنقيهاش وتبيعها بالثمن؟ وهذاك الكساب اللي كتبيع انت للشناق، علاش ما تدخلش الكسيبه ديالك وتبيعها للكساب، تبيعها للناس المستهلكين؟ علاش كتبيعها للشناق؟ والشناق منين كيشد الكسيبه كيبيعها باش بغا، كيضرب مسكين المواطن حتى ينقز، ماشي حرام عليه؟ حنا حق الغلا كيشري الحولي ب 1500 درهم ويبيعوا ب 2000 1000 3000 درهم، ماشي حرام؟ هادشي راه حرام. راني سمعت واحد الشناق قالها لي، قال لي الحولي كنشريوه بقال الثمن ونبيعوه بالثمن. علاش اصاحبي هادشي؟ علاش كديروا هادشي؟ حرام عليكم والله. اليوم القيامة غتحاسبوا، واي واحد غيتحاسب، اي واحد شي منصب غيتحاسب يوم القيامة. اللي جالس في شي بلاصة كيدير شي واحد شي حاجة غيتحاسب يوم القيامة، فان الله لا يخلف وعده. كتدي بطاطا وما تغسلهاش وما تقيهاش وتبيعها للناس تضحك عليهم، القيامة غتحاسب.